الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. المقدمة السادسة والأخيرة من مقدمات بحث المشتق، وهي تأسيس الأصل في المقام، وذلك لأننا بعد قليل سنتعرض إلى الأقوال في المشتق مع أدلتها، فإن استطعنا أن نثبت قولا بعينه بالدليل فبها ونعمة، نلتزم بذلك الدليل. أما إذا فرضنا أننا لم نجد دليلا وافيا وناهضا لإثبات المدعى، فإننا حينئذ سنقع في شك وحيرة وتردد، فلا بد بعد عدم إيجادنا للدليل لا بد أن نرجع إلى الأصل في المسألة، فنتساءل: ماذا يقتضي الأصل في بحث المشتق؟ فهل يقتضي كون المشتق موضوعا لخصوص المتلبس بالمبدأ في الحال، أما استعماله في المنقضي فهو استعمال مجازي أو لا؟ الأصل يقتضي أن المشتق موضوع للأعم من الفرد المتلبس والفرد المقتضي. فما هو الأصل في المسألة؟ الجواب: يقول المصنف قدس سره: لا يوجد لدينا أصل في المسألة، لا يوجد لدينا أصل محدد يثبت لنا الوضع للأعم أو الوضع للأخص، لا يوجد هكذا أصل. ولا في قبال ذلك قد يدعى وجود الأصل في المقام بطريقتين: الطريقة الأولى لادعاء الأصل في المقام هو أن الأصل في المسألة هو أصل عدم الوضع للأخف، لأننا نستفيد من أصالة عدم ملاحظة الخصوصية، أصالة عدم ملاحظة الخصوصية حين الوضع. وتوضيح ذلك: إن الواضع حينما يتربع على عرش الوضع ويريد أن يضع المشتق لمعنى، نشك أنه
لاحظ خصوصية الفرد المتلبس في الحال أو لم يلاحظ هذه الخصوصية، لاحظها أو لم يلاحظها، الأصل عدم ملاحظته لخصوص المتلبس، ولازم ذلك إذا كان لم يلاحظ خصوص المتلبس لازم ذلك أن الوضع للأعم من الفرد المتلبس والفرد المنقضي. أعيش سريعا. الواضح حينما يضع المشتاق لمعنى نشك في ماذا؟ نشك أنه لاحظ خصوصية كون الفرد متلبسا بالمبدأ في الحال أو لم يلاحظ خصوصية التلبس. الأصل هو عدم ملاحظته لخصوصية التلبس، وإذا لم يلاحظ خصوصية التلبس فمعناه أنه قد وضع للأعم من المتلبس والمنقضي. هذا جوابنا يعني. أول مرة نبين الأصل ثم نبين. الجواب يرد على هذا البيان وهذه الطريقة لتأسيس الأصل بيان أو إيرادان. الإيراد الأول: هذا الأصل معارض بغيره، إذ كما أن الوضع لخصوص المتلبس يتوقف على ملاحظة الخصوصية، هكذا الوضع للأعم يتوقف على ملاحظة العموم. فإن قلت الأصل عدم ملاحظة الخصوصية، قلنا الأصل أيضا عدم ملاحظة العموم، فيتعارضان ويتساقطان. هذا الرد الأول، هذا واضح إن شاء الله. الرد الثاني: حينما تقول الأصل عدم ملاحظة الخصوصية، فما هو مرادك من الأصل؟ هل مرادك الأصل اللفظي العقلائي أم مرادك الأصل الشرعي؟ طبعا المصنف قدس سره لم يتعرض للأصل الشرعي، وإنما قصر النظر إلى أصل العقلائي وأجاب عنه، بينما تتمة المطلب تستدعي نذكر الأصل العقلائي ونرد عليه، ونذكر الأصل الشرعي ونرد عليه. أما الأصل العقلائي أن الأصل العقلائي وما اقتضته حياة العقلاء هو البناء على عدم قصد الخصوصية وعدم ملاحظة الخصوصية كأصل عقلائي. الجواب: أولا الأصول العقلائية لكي يصح الاستدلال بها لا بد أن تكون محرزة. لا بد أن تكون شنو؟ محرزة. وفي محل كلامنا إن لم نقل أننا نحرز العدم
لأنه ترجيح بلا مرجح. فعلى الأقل إذا لم نقل بأن هذا الأصل نحرز عدمه، فعلى الأقل شنو؟ نشك في وجوده وعدم وجوده، فهو أصل غير محرز. وإذا كان أصلا غير محرز فهو شنو؟ فلا يمكن الاستدلال به والركون إليه، لأن الركون إلى الأصول العقلائية فرع إحرازها، ونحن لا نحرز هكذا أصل عقلائي، بل يحتمل أصلا نحرز عدمه. هذا أولا. ثانيا، لو أحرزنا هذا الأصل العقلائي فقد تقدم مرارا وتكرارا أننا قلنا الأصول العقلائية إنما يستفاد منها في حالات الشك في مراد المتكلم، وليس الشك في المعنى الموضوع له اللفظ كما تقدم منا مرارا. إذا شككنا أن المتكلم ماذا أراد يمكن أن نستفيد من الأصل العقلائي. أما إذا شككنا في أن هذه الكلمة موضوعة لأي معنى فهذا لا علاقة له بالأصول العقلائية، ومحل كلامنا هو عن الوضع، فلا مجال للتمسك بمن؟ بالأصل العقلائي في المقام. زين، هذا الرد الثاني. طبعا أضافوا بعض الردود إن شاء الله نشير إليها لاحقا. هذا إذا كان الأصل هو الأصل العقلائي. أما إذا كان مرادكم من الآن